السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله وبصحه مزيانه. رجعت لكم اليوم فيديو جديد على الطريقه ديال الصابونه ديال الخيار اللي الصراحه هي مفيده جدا للبشره وكترجع لها النضاره ديالها والحيويه ديالها. كنتمنى تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي تعملوا لي لايك وبارك الله فيكم. وغادي نحتاجو في المقادير ديال الصابونه ديالنا واحد الصابونه كبيره ديال المنجل، ولا تقدروا ديروا جوج صغارين، واحد الخياره كبيره انا حكيتها بشرتها بهذه الطريقه هذه في الحكاكه ديالنا العاديه، وصفيت الماء ديالها بحال هكا. ودابا غندوزو للطريقه وهي سهله بحال اللي درت داك المره في الصابونه ديال الواد والعسل. تقدروا ترجعوا تشوفوها راه في القناه. نخويو الماء ديالنا هكا ونزيدوا عليه هاد المشور ديال الخيار ديالنا وصافي، وغنديوها في البان ماغي. انا راني درت الماء يغلى، دابا غنحطو فوق منه سيدوبو ونرجع لكم. ها هو البنات انا كندوب فيه هاي بشويه دوبو، وإلا بغيتو عندكم الاختيار تقدروا تزيدوا له شي قطرات ديال ماء الواض. وكما قلت لكم لا الصابونه اللي درتها المره اللي فاتت تقدروا تزيدوا له شي 2 معالق الماء طايب الا ما بغاش يذوب لكم. ها هو كما كتشوفوا بدا كيذوب لي. انا غنزيد نحركو مزيان. والبنات كي داير الشكل ديالو مين كنحسوا به هكا داب مزيان، مين كنحسوا به داب، ومن الافضل يبقى هكا. ما بغيتش انا نزيد له الماء بزاف ولا ماء الواض باش يعني دغيا يقصح لي في المجمد، يعني ما يبقاش جاري. صافي غير نحسوا بالصابون ديالنا داب، يعني نحسوا بالصابون ديالنا داب، بقاو غير داك الطروفه ديال الخيار. صافي نطفيو عليه ونبداو نديرو في المول ديالنا. فها هو البنات المول ديالي شيتو بشويه ديال المواد ودهنتو بشويه ديال الزيت. راه دار بحال هكا كيبانوا فيه هاد ليطاش هادو، لان ما قديتش نمسح فلي يتغير لي الشكل اللي دار لي الشكل ديال الصابون ديالي. وصافي كما قلت لكم شيت بشويه ديال المواد ودهنت بشويه ديال الزيت فقط القليل، ودرت الصابونات ديالي هكا في المول، درت الخليط ديالي في المول. دابا غندخلو المجمد يجمد نخرجهم ونحتفظ بالصابونات ديالي، يا اما في المجمد نبقى نجبد بالوحده، اما فين ما بغيت لكم الاختيار. ما كيوقع له والو، كيبقى مزيان. وها هو البنات الشكل ديال الصابون ديالي بعد ما خرجته من المجمد. الصراحه زوين بزاف، كنتمنى تجربوه وكيعطي نضاره رائعه للبشره، يعني كيغير البشره داك التعب اللي فيها وكيرجع لها الحيويه ديالها، اكيد مع المداومه، ولكن كيبان الفرق من المره الاولى. ها نتوما كتشوفوا حتى الشكل جا زوين. كنتمنى تجربوا كذلك الاشتراك في قناتي، وما تنساوش تعلموني بالنتائج ديال هذا الصابون هذا. وشكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله وبصحه مزيانه. رجعت لكم اليوم فيديو جديد على الطريقه ديال الصابونه ديال الخيار اللي الصراحه هي مفيده جدا للبشره وكترجع لها النضاره ديالها والحيويه ديالها. كنتمنى تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي تعملوا لي لايك وبارك الله فيكم. وغادي نحتاجو في المقادير ديال الصابونه ديالنا واحد الصابونه كبيره ديال المنجل، ولا تقدروا ديروا جوج صغارين، واحد الخياره كبيره انا حكيتها بشرتها بهذه الطريقه هذه في الحكاكه ديالنا العاديه، وصفيت الماء ديالها بحال هكا. ودابا غندوزو للطريقه وهي سهله بحال اللي درت داك المره في الصابونه ديال الواد والعسل. تقدروا ترجعوا تشوفوها راه في القناه. نخويو الماء ديالنا هكا ونزيدوا عليه هاد المشور ديال الخيار ديالنا وصافي، وغنديوها في البان ماغي. انا راني درت الماء يغلى، دابا غنحطو فوق منه سيدوبو ونرجع لكم. ها هو البنات انا كندوب فيه هاي بشويه دوبو، وإلا بغيتو عندكم الاختيار تقدروا تزيدوا له شي قطرات ديال ماء الواض. وكما قلت لكم لا الصابونه اللي درتها المره اللي فاتت تقدروا تزيدوا له شي 2 معالق الماء طايب الا ما بغاش يذوب لكم. ها هو كما كتشوفوا بدا كيذوب لي. انا غنزيد نحركو مزيان. والبنات كي داير الشكل ديالو مين كنحسوا به هكا داب مزيان، مين كنحسوا به داب، ومن الافضل يبقى هكا. ما بغيتش انا نزيد له الماء بزاف ولا ماء الواض باش يعني دغيا يقصح لي في المجمد، يعني ما يبقاش جاري. صافي غير نحسوا بالصابون ديالنا داب، يعني نحسوا بالصابون ديالنا داب، بقاو غير داك الطروفه ديال الخيار. صافي نطفيو عليه ونبداو نديرو في المول ديالنا. فها هو البنات المول ديالي شيتو بشويه ديال المواد ودهنتو بشويه ديال الزيت. راه دار بحال هكا كيبانوا فيه هاد ليطاش هادو، لان ما قديتش نمسح فلي يتغير لي الشكل اللي دار لي الشكل ديال الصابون ديالي. وصافي كما قلت لكم شيت بشويه ديال المواد ودهنت بشويه ديال الزيت فقط القليل، ودرت الصابونات ديالي هكا في المول.
درت الخليط ديالي في المول. دابا غندخلو المجمد يجمد نخرجهم ونحتفظ بالصابونات ديالي، يا اما في المجمد نبقى نجبد بالوحده، يا اما فين ما بغيت لكم الاختيار، ما كيوقع له والو، كيبقى مزيان. وها هو البنات الشكل ديال الصابون ديالي بعد ما خرجته من المجمد. الصراحه زوين بزاف، كنتمنى تجربوه وكيعطي نضاره رائعه للبشره، يعني كيغير البشره داك التعب اللي فيها وكيرجع لها الحيويه ديالها، اكيد مع المداومه، ولكن كيبان الفرق من المره الاولى. ها نتوما كتشوفوا حتى الشكل جا زوين. كنتمنى تجربوا كذلك الاشتراك في قناتي، وما تنساوش تعلموني بالنتائج ديال هذا الصابون هذا. وشكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله وبصحه مزيانه. رجعت لكم اليوم فيديو جديد على الطريقه ديال الصابونه ديال الخيار، اللي الصراحه هي مفيده جدا للبشره وكترجع لها النضاره ديالها والحيويه ديالها. كنتمنى تجربوها ان شاء الله وتعجبكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وتعملوا لي لايك، وبارك الله فيكم. وغادي نحتاجو في المقادير ديال الصابونه ديالنا: واحد الصابونه كبيره ديال المنجل، ولا تقدروا ديروا جوج صغارين، واحد الخياره كبيره انا حكيتها بشرتها بهذه الطريقه هذه في الحكاكه ديالنا العاديه، وصفيت الماء ديالها بحال هكا. ودابا غندوزو للطريقه، وهي سهله بحال اللي درت داك المره في الصابونه ديال الواد والعسل. تقدروا ترجعوا تشوفوها راه في القناه. نخويو الماء ديالنا هكا ونزيدو عليه هاد المشور ديال الخيار ديالنا وصافي، وغنديوها في البان ماغي. انا راني درت الماء يغلى، دابا غنحطو فوق منه سيدوبو ونرجع لكم. ها هو البنات انا كندوز فيه غير بشويه دوبو، وإلا بغيتو عندكم الاختيار تقدروا تزيدوا له شي قطرات ديال الماء الواض. وكما قلت لكم لا الصابونه اللي درتها المره اللي فاتت تقدروا تزيدوا شي 2 معالق الماء طايب الا ما بغاش يذوب لكم. ها هو كما كتشوفوا بدا كيذوب لي. انا غنزيد نحركو مزيان. والبنات كي داير الشكل ديالو، من كنحسوا به هكا داب مزيان، من كنحسوا به داب، من الافضل يبقى هكا. ما بغيتش انا نزيد له الماء بزاف ولا ماء الواض باش يعني دغيا يقصح لي في المجمد، يعني ما يبقاش جاري. صافي غير نحسوا بالصابون ديالنا داب، يعني نحسوا بالصابون ديالنا داب، بقاو غير داك الطروفه ديال الخيار. صافي نطفيو عليه ونبداو نديرو في المول ديالنا. فها هو البنات المول ديالي رشيتو بشويه ديال المواد ودهنتو بشويه ديال الزيت. راه دار بحال هكا كيبانوا فيه هاد لي طاش هادو، لان ما قديتش نمسح فلي يتغير لي الشكل، اللي دار لي الشكل ديال الصابون ديالي. وصافي كما قلت لكم رشيت بشويه ديال المواد ودهنت بشويه ديال الزيت فقط القليل، ودرت الصابونات ديالي هكا في المول. درت الخليط ديالي في المول. دابا غندخلو المجمد يجمد نخرجهم ونحتفظ بالصابونات ديالي، يا اما في المجمد نبقى نجبد بالوحده، اما فين ما بغيت لكم الاختيار، ما كيوقع له والو، كيبقى مزيان. وها هو البنات الشكل ديال الصابون ديالي بعد ما خرجته من المجمد. الصراحه زوين بزاف، كنتمنى تجربوه وكيعطي نضاره رائعه للبشره، يعني كيغير البشره داك التعب اللي فيها وكيرجع لها الحيويه ديالها، اكيد مع المداومه، ولكن كيبان الفرق من المره الاولى. ها نتوما كتشوفوا حتى الشكل جا زوين. كنتمنى تجربوا كذلك الاشتراك في قناتي، وما تنساوش تعلموني بالنتائج ديال هذا الصابون هذا. وشكرا.